لابوبو، واحنا عندنا لابوبو الشتاء. طبعا اصليه كهرباء وتتعلق، يقدرون تعلقوها على شنقال او اي شيء، وكلش حلوه وعمليه. عندكم هذا بلاستيك وهذا حديد. بما انه هو بالصيني فراح اترجم لكم اياها من هسه. هنا عندكم الايقاف، وهنا عندكم مهمات ايقاف في حال الاضطراريه تقدرون المهم عندكم هنا هذا مالتها درجات، 4 درجات، وسعرها بس 18,000.